Bon، بالنسبة للقاعه كبيره، donc احنا في الفترة النيابية نتاعي انا نعتبر بالواقع هي امكانيات الدوله، فهمتي، لكن احنا ساهمنا فيها، فهمتي. في حكومة حبيب الصيد عملوا بالواقع باش عاونوا البلديات، قاموا بقرار على مستوى الحكومه، فهمتي، يدعموا في كل ولاية ثلاثة بلديات، بلديه ب 5 مليون دينار وبلديه ب 3 مليون دينار وبلديه بمليون دينار، بلديه صغيرة، بلديه متوسطه، بلديه كبيره، فهمتي. بالواقع بالوالي سي بديره اللي قبل هذايا قلنا له احنا القلعة كبيرة ما مش ممكن باش تعطيونا حاجة صغيره، donc ما نقولوش اعطيونا 5 مليون دينار، حاولوا يعطيونا 3 مليون دينار. نشكر اللي قام بالعمل هذايا معناها وحضر الطرقات وحضر الارضية وحضر الدوسيات، اللي هو سي لطفي بن سعد، فهمتي. نشكره كل الشكر لانه في الفترة نتاعه هو كان مسؤول على البلدية وعلى الاشغال، ولولا هو ممكن ما كانش يصير. donc ثم 3 مليون دينار تصرفوا غادي زاد على مستوى مدخل القلعة من وادي غدير عجله، وقع تعبيده معناها من جديد، فهمتي، بكلفه تقريبا 2 مليون دينار. كيف كيف عندك l'MC 48 في مستوى القلعه، وقع اعاده التعبيد نتاعو كيف كيف ب 3 مليون دينار. donc النورين كيف كيف زاد مشروع بديناه احنا معناها بامكانياتنا الخاصة نتاع المؤسسات نتاعنا، كان باتفاق مع السلطة وحليناه، وانا كان زاد بالواقع بالعاني عملته dans le sens القلعة ما خذت شيء، واذا كان الدولة وين غايبة وكذا او احنا حاضرين، فهمتي، وساهمنا فيه زاد بكمية كبيرة تقريبا 500 مليون دينار في الانجاز نتاعو، وما قصرتش الدولة بعد، كملت وكملت وكمل صرفوا عليه يجي 2 مليون دينار. donc في الفترة النيابية نتاعي معناها على مستوى القلعة كبيرة على الاقل جبنا تقريبا 10 مليون دينار طرقات وبنيه تحتيه في القلعة كبيرة. سد القلعة هو سد كما قلت لكم مبرمج قديم، فهمتي، من 2008 موجود معناها في مخطط التنميه. donc شنو اللي صار فيه؟ اللي صار فيه حاولوا نحطوه على الانجاز. donc بالواقع جابوا له كريد، خاطر انا وقت دخلت المجلس ما عندوش financement. بالواقع ما قصروش وقتها، مشاو وخذاو له كريدي من الكويت وجابوه للمجلس وتعدى وانا كنت حاضر فيه. donc باش عداو القرض فيه، فهمتي، خاطر مشكل القلعة برك، القلعة والسعيده وال canal اللي مجيب لوحدنا هو تقريبا فيه برشا فلوس، فهمتي، كبير هذا باش يجيبوا مياه الشمال من السعيد ويتعدى على بوعرقوب، فهمتي، ثم سد غادي ويجيبوا. هو c'est un réservoir de réserve، معناها يقربوا الماء للجهة باش يجيبوا les eaux du nord، وفي نفس الوقت نمشي لهم شوية وكم الامطار. تو تقدم تقريبا، تقدم ممكن 50 60% تقدم.